نعى المكتب التنفيذي للتجمع اليمني للإصلاح بمحافظة الضالع عضو هيئة الشورى المحلية الداعية والمربي عبد المجيد أحمد باعباد الذي توفي عن عمر يناهز 80 عاما. وقال الإصلاح بالضالع إن رحيل المربي والمصلح الاجتماعي الشيخ عبد المجيد باعباد يعد خسارة كبيرة للضالع وللوطن. وأكد الإصلاح بأن الفقيد من الرجال الأوائل الذين تأسست على أيديهم النواة الأولى لمسيرة الحزب في مديرية الضالع. وأوضح الإصلاح بأن الفقيد كان من القيادات الدعوية والتربوية الذين بذلوا جهودا في تربية الأجيال وتبصيرهم بما يجب عليهم بعيدا عن الغلو والتطرف والعنف.